هل الحب لوحده كفاية؟ 1,000,000% لأ. ركزي معايا كويس قوي عشان تشتري نفسك وتشتري عمرك وتشتري عمر ولادك هما كمان، حتى لو لسه ما خلفتيهمش. انا هقول لكم كلام كنت اتمنى حد يقولهولي وانا عندي 20 سنة. وانتي بتختاري شريك حياتك ما تختاريش راجل عشان هو شكله عجبك، او عشان اتعرف عليكي بطريقة رومانسية، او عشان جابلك هدية، او عشان وداكي مكان حلو، او عشان ابهرك. كل الكلام ده فرحة بتاعته مؤقتة. ركزي كويس في الراجل اللي ينفع يشيل مسؤولية ويبقى اب لولادك. تتجوزي واحد انتي بتختاري اختيار هيقعد معاكي العمر كله. اختاري راجل تبقي مركزة هو مسؤول ولا لأ، هيقدر يبقى أب كويس لولاده ولا لأ، هيقدر يشيل مسؤولية بيت وزوجة وأولاد ولا لأ، هيشارك في تربية الأولاد دول ولا لأ، هيرتقي بمستواهم ومستواكي انت كمان ولا لأ، طموح وبيحب شغله وعايز يطور من نفسه ومن حياته ولا لا. شفت حالات كتير وجوازات كتير بتخلي فعلا الست ترجع ورا 1000 خطوة. الراجل اللي مش بيتطور هيفضل محلك سر، وهتفضلي انت كمان جنبه انت واولاده محلك سر. مفيش ست بتقدر تعلم راجل يبقى ناجح، يبقى طموح، او يبقى مسؤول. You can't fix him. مش هتقدري تصلحي اي راجل وتعلميه يبقى عايز يعمل فلوس، او يبقى طموح، او يبقى مربي، او يشاركك في تربية ولاده، او يشيل مسؤولية البيت. مش هتعرفي تعلمي راجل الحاجات دي خالص. الصفات دي مش موجودة في الراجل. اجري. وانتي محتاجة تشتغلي على وعيك وشخصيتك والكارير بتاعك عشان تقدري تختاري راجل مناسب للحياة اللي انتي نفسك تعيشيها. ما تختاريش راجل يعجبك دلوقتي بس، اختاري راجل كل يوم تبقي بتبصي عليه وانتي مش ندمانة انك اخترتي. ازاي بقى اختار راجل محترم ابقى فخورة ان انا اخترته وعايزة اكمل معاه حياتي؟ انك انتي تستثمري في نفسك الاول. اشتغلي على عقلك، اشتغلي على مستقبلك، اشتغلي على افكارك، اشتغلي على شكلك، اهتمي بيكي انتي استثمارك. استثمري في نفسك. اوعي تعلقي نفسك بواحد ضايع او فاشل او مش مسؤول او خاين وتتخيلي ان هو هيتصلح حاله بعدين عشان بيحبك. هل الحب لوحده كفاية؟ 1,000,000% لأ. الحب لوحده مش كفاية. الحب مش بيخلي حد يتغير. اللي بيتغير عشان هو مقتنع ان التغيير ضرورة، ومقتنع من جواه ان هو عايز فعلا يتغير، مش عشان خاطرك ومش عشان خاطر اي حد. انت دلوقتي لو جبتي اي حاجة او اخترتي اي حاجة هتقعد معاكي شهر 2 سنة وانت متضايقة منها، قد ايه هتبقى الحاجة دي عاملة لك عبء وتقيلة على قلبك. تخيلي لما اقولك انت بتختاري شريك حياة وزوج، فاهمة انت هتشاركيه كام وقت من عمرك؟ فاهمة هتشاركيه سفر وحياة ووجبات، وهتاكلوا سوا وهتناموا سوا، وهتشاركيه وقت طويل جدا في عمرك، فرح وحزن وسفر ونجاح وفشل، هتتشاركوا حاجات كتير. اختاري كويس قوي انت بتشاركي عمرك وبتستثمري عمرك مع مين. خيبة الأمل اللي بشوفها في عيون البنات اللي بعمل معاهم السيشنز، متخيلين الحسرة اللي واحدة ممكن تحس بيها وهي متجوزة راجل فاشل؟ انتوا فاهمين يعني ايه جواز؟ فاهمين يعني ايه أطفال؟ فاهمين الأطفال دول بيحتاجوا ايه عشان يتربوا ويكبروا ويتعلموا ويطلعوا أفراد أسوياء في الدنيا؟ عارفين يعني ايه طفل سوي؟ عارفين يعني ايه تختاري تسيبي جوزك ده وتبقي ماما وبابا وتبقي بتصرفي وتبقي بتربي وتبقي بتعملي اكل وبتبقي بتذاكري وبتبقي بتعملي كل حاجة؟ دي مأمورية صعبة جدا. اختاري كويس قوي من الاول، عشان اكتر حد بيدفع الثمن هو انتي وابنك او بنتك او اولادك. انتوا عارفين اكتر حاجة بيبقى نفسي امشي اقولها لبنت موجودة في الدنيا، انه في وقت انتي بتختاري فيه
شريك حياتك. اوعي تنخدعي بالديزاير والاتراكشن اللي بيحصل في الاول، كل دي هرمونز بتطلع وتنزل. ركزي كويس قوي انه حياتك واهم حاجة عندك هي استثمارك في وقتك. ركزي كويس قوي، وقتك رايح عند مين، وقتك رايح فين، ولادك هيعيشوا ازاي، هيتربوا مع راجل عامل ازاي، هو اصلا هيشارك في تربيتهم ولا هيبقى وجوده زي عدمه. في رجالة بتبقى ATM بس، ده برضو بيعمل لود فظيع على الأم وبيأثر جدا في شخصية الولاد. في رجالة ولا هي عارفة تصرف كويس ولا هو عارف أصلا يكون موجود في حياتهم. فخلي بالك قوي من البني آدم اللي بتختاريه، خلي بالك قوي من الأب اللي بتختاريه لولادك، لأن حسرة قلبك على نفسك شيء وحسرة قلبك على ولادك شيء تاني خالص. انتي بتتأثري وبتحسي أضعاف لما ولادك بيجوا الدنيا. فاختاري كويس قوي. الراجل ده مش بس هيأثر على ولادك، هو هينقش كده كأنك بتحفري على حجر في نفسيتهم. التأثير اللي بيسيبه الأب السلبي او الفاشل او التوكسيك او الاب اللي ملوش لازمة او الاب الخاين او الاب اللي بيغلط في مراته ويهينها قدام اولادها، كأنك بتنقش على حجر، كأنك بتحفر حفر في نفسية ولادك. تأثير مش هيخلص من حياتهم، ممكن يقعدوا سنين وسنين عشان يتعافوا منه. في ناس كتيرة بتتعالج نفسيا بس من تأثير أهاليها عليها. فركزي كويس قوي انتي بتختاري مين. وعشان تركزي كويس قوي لازم دماغك دي تبقى غالية عندك، لازم تبقي فاهمة ان انا لازم اثقف نفسي. دماغي اذكى واحسن واقوى مما تتخيلي، وانتي اقوى مما تتخيلي. انتي بتختاري مين، وعشان تعملي ده لازم دماغك تنور، لازم تبقي مثقفة، لازم تبقي فاهمة اللي ليكي واللي عليكي، لازم تبقي فاهمة ازاي تعيشي على الفطرة كأنثى، وازاي تختاري راجل فعلا عارف حقوقه وواجباته مش حقوقه بس. ما تستعجليش، فكري كويس، استخيري. لو محتاجة مساعدة اسألي حد بيفهم، لو مش حواليكي حد يقدر يساعدك اتكلمي مع دكتور، اتكلمي مع كوتش، اتكلمي مع اي حد يقدر يساعدك انك تختاري كويس. حد قالك اللي في سنك كلهم يتجوزوا، سنك كبر على الجواز يكبر. المهم انك ما تستعجليش، فكري في نفسك، اعرفي قيمة نفسك عشان تختاري اللي يليق بيكي وبالتالي تختاري اللي يليق بأولادك. نصيحتي لكل بنت بتشوفني، فوقي وركزي وما تضيعيش عمرك على الفاضي. المشاعر اللي بتجيلك في الأول مؤقتة. ركزي كويس انتي عايزة تعيشي مع راجل شكله عامل ازاي، وولادك يكبروا في بيت راجل طباعه وشخصيته وطموحه عاملين ازاي، وعلى الأساس ده اختاري شريك حياتك.